أزمات الوطن. حياتي أنا خايفة كتير ونقزانة. من شو خايفة بالله؟ هالطريق ما عليها حدا، يمكن شنوا عليها داعش. يا دلي إذا عرفوا إننا مسيحية وشافونا يا دلي. لكن منين بدهم يعرفوا إنه نحن مسيحية؟ شو بكي؟ يا دلي داعش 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 يا دلي داعش. انت خرسي، انا بتصرف. ها؟ يا دلي شو نعمل؟ على الارض، على الارض اثنيناتكم، ايديكم بالعالي. انتم امسكوا الحرمة، انت اركع هنا. دقيقة لا تذبحوا. اخرسي. اذا كنتم نصارى او روافض او مرتدين سوف نذبحه ونسبيك. لا لا، نحن مو هيك، مو هيك. مو هيك؟ اذا انتم مسلمون. نعم نعم. اذكر لي آية من القرآن الكريم. حاضر. ها أنا أرسلكم كغنم وسط ذئاب، فكونوا حكماء كالحيات وبسطاء كالحمام. كويس كويس، اتركوها. يلا انهض انهض، مع السلامة. شكرا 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 شباب. ولك شلون اطلقوا سراحنا؟ هذا الكلام اللي قلت له اياه مو من القرآن، من الانجيل. ولك هذا لو بيعرف القرآن كان بيذبح ناس وبيقطع روس. ولك اسكتي. باي حبيبي. مع السلامة. أزمات الوطن.